السلام عليكم. في الحقيقة والله ما سقيت بورزازات هاد ال chambre، دوزت اسبوع هنا في ورزازات، كان اسبوع جيد جدا، ارتحيت. الا قلت لكم اغلبية الوقت في هاد ال chambre، chambre رقم 44. الميزة اللي كتميز ورزازات ان كاينين هنا les chambres تاع 100 درهم، 120 درهم، 120 درهم. الا كنتي شحال من نهار كيخليوها لك ب 100 درهم، 100 درهم الا دوزتي شحال من نهار. وكاينين هنا les chambres تاع 200 درهم، تاع 200 درهم. هذه هي الميزة اللي عجبتني في ورزازات باش نشاركها معكم كدارسه المجال كجايله. درت المغرب من الشمال للجنوب، ما خليت حتى قنت، كنخلي même les régions. وعجبني الحال هنايا في الحقيقة، عجبتني النظافة تاع الفندق، نظيف جدا. On va dire رياض هو سميتو الفندق، مكتوب فندق السلام. قال لي طلعي للسطح تصوري، البارح تصوري ورزازات من السطح، شوف تصوري المنظر. ما بقيتش مشيت، خرجت البارح. كذلك الفندق والسياحة، كنبحث في عالم التغذية وفي عالم الطبخ، كنبحث في 18 سنة، كنقرا كتب، كندخل يوتيوب. يعني اعشق الطبخ، ماشي غير طباخه عادية، لا اعشق الطبخ وكنبحث فيه، pardon كنبحث فيه vraiment. هنا les chambres تاع 200 درهم تا هما هنايا. انا باش نوريكم échantillon تاع les chambres. douche douche toilette، chambre كي جاتكم 200 درهم، ما زويناش النقا، باقا جديد جديد، كلشي جديد، كل عاد تصاوب، يلاه تصاوب هاد الشهور، يعني هاد العام يلاه تصاوب، باقي كيقادو فيه، باقي كيكملو فيه. petite تلفازه صغيرة climatiseur، حيت هنا الصيف في ورزازات كيسخن. ايوا صافي، هنا هو الشارع تاع ورزازات، طيطلو من هنا شارع محمد الخامس، الفندق اللي تغديت فيه البارح، فندق الملكي رويال، فندق رويال restaurant رويال فين كليت، mais الفندق المقابل ديالو فندق الملكي. هذا فندق السلام. انا هذا كنقول لكم شي حاجة جربتها، شفتها، دوزت فيها اسبوع، ما كنحكمش حتى كان التعامل اللي في la réception والنقاء ما شاء الله. شوفوا معايا، هذا c'est un petit restaurant. انا دوزت les hôtels 5 étoiles نزلت فيهم، هذا un tout petit restaurant ونقي هكا، وفيه les chambres 100 درهم، راه شي حاجة تتفرح. حنا ما عندناش بحال هكا فكادير، خصنا نزلو الاثمنه شوية فكادير. اكادير شوية غالي، العقار غالي فكادير، هذه هي الحقيقة. واخا مسقط راسي اكادير، بلاص مدينتي اكادير، حيت حنا ناس اكادير كلشي مشاو لاوروبا، غلاوه سفريا. حنا الجالية المغربية كلها في اوروبا، منهم عائلتي 1000 واحد، ناس السواسه كلشي مشاو لاوروبا، داروا عقارات، داروا لاباس ما شاء الله، رجال اعمال سواسة. ايوا هادشي اللي كاين صافي. ايوا عرفتي كثرت ما تكالميت، تكالميت لدرجة اني ما قدرتش مازال ننزل. دخلت معايا ما ناكل وبقيت ما كنوصلش كاع هنايا، ما عمري جلست هنايا في la réception، كنوصلوش، بقيت في la chambre tranquille، حيت كاين ال calme. جيت انا نخوي دماغي نتهدى، ما les hôtels 5 étoiles دوزناهم، مدن كبرى دوزناهم، الرباط، كازا، سلا، ما خليت حتى قنت، طنجه، الفنيدق، مارتيل، زاكورة، شفشاون، تطوان، سطات، مكناس، طاطا، في الملحسن، les régions مراكش كلهم شاركت معكم. مليل، سيدي فاطمة، عوين تيغدوين، مولاي ابراهيم، لوكيمدن، تمازوست، هادو كلهم مشيت ليهم les régions مراكش. مشيت قلت لكم مكناس، سطات، فاس، اسفي، الصويره، عاودت مشيت للصويره 2 مرات، اصلا دوزنا فيها مده، سكننا فيها 5 سنين فاش كنت في الروض، كنقرا في الروض والابتدائي، التحضير الثاني قريته في الصويره. كان الوالد خدام في الامن تما في الصويره. المهم ومشيت للمحمديه الجديدة، مشيت لمكناس الحمريه، راني شفت المغرب تقريبا كله. بغيتكم تشوفوا المغرب، ونزلت فنادق 5 النجوم في مراكش بحال بلازا. في ايامات ال festival، كنجي كل festival de مراكش وكنحضر الحفلة اللي فيها الفنانين العالميين، كنحضر فيها وكندوز في ال tapis rouge كل عام festival de مراكش 10 سنين هادي. وكل مرة كنتصور مع الحاج فركوس، سولو راه كيتلاقى معايا في الحفل النهائي. الحاج فركوس كيشوفني في داك الحفل النهائي اللي ما كيدخلوش ليه الفنانين ديالنا العاديين، الفنانين عالميين والامراء ديالنا كيدخلوا لذاك الحفل. الحمد لله مرضية الوالدين ودرسوا مجالات عده، حلاقه l'âge de 18 ans، الصناعة التقليديه، عام في نادي اركانه، تحياتي للمديره ديال النادي ديالنا والمعلمه ديالنا فاطمة، رئيس امروش، تحياتي لرئيس الامروش، تكلفت بجمعيات اركان في عمل في اقليم جماعة اركان، اقليم تارودانت. دوزت اركان، كنصوب الاركان بيدي والاملو، راه دوزت مجالات عده. وفتح الافتتاح، تحياتي لكم من الزرقانه، درت لهم الافتتاح للصيدليه في اركانه يعلقوا، راهم بلادي هذاك اركانه تارودانت، راه فين جا الوالد على 4 سنين كبرت تمايا، ولكن با مسقط راسو تارودانت وجدي اصولو ولادي حيا تارودانت. انا مسقط راسي اكادير وجدتي هواريه من امي ومن باها صحراوي، عرقهم صحراوي، يعني جدهم الخامس جا 5 جدود جاو لاكادير والهواره، فهمتوا؟ اصلا هواره فيها اصولهم راه صحراوه، كاع الهواور اصولهم صحراوه. الا كتبحثوا في التاريخ، كنبحثوا في التاريخ، كنبحثوا في التراث ديالنا المغربي. تنبغي نشارك معكم النافورات ديالنا في المغرب، تنبغي نشارك معكم الزربيه الامازيغية. هذا هو الهدف ديالي من المحتوى ديالي في جميع المواقع. الهدف ديالي ماذا؟ نشارك معكم tout ce qui كل ما هو مغربي، الصالون المغربي، الفراش المغربي التقليدي، الطلامط وكل شيء، الزليج المغربي، surtout الزليج ديالنا المغربي اللي كنفتخروا به. حتى شفتوا هاد التبن بغيتو نشاركو معكم، هاد الحيط بالتبن هكا بغيت نشارك معكم، القبص المغربي. علاش لا؟ القبص المغربي حتى هو، القبص المغربي، القبص المغربي حتى هو كما كتشوفوا الحيط القبص المغربي ها هو. تنبغي نشارك معكم tout ce qui كل ما هو مغربي، كل ما هو تراثنا المغربي، كل حاجة مغربية بغيت نشاركها معكم. وهذا الشيء اللي كاين، وتحياتي لكم وتهلاو في ريوسكم، والنقش على الخشب، كل ما هو مغربي. تحياتي لكم من فندق السلام ورزازات. ان شاء الله غدا ساغادر ورزازات الاتجاه الى اكادير، مسقط راسي، مدينتي الجميلة، احسن مدينة في العالم، رقم 1 اكادير، تيجي بعدها مراكش، طنجه زوينة، ورزازات. كاين مدن شفشاون، ونسى شفشاون، دوزت واحد 3 ايام شفشاون واعرة نسيتها كاع، وتطوان دوزت فيها حتى هي واعرة، حمقاتني تطوان، وشلالوزود، وحمقوني المناظر شلالوزود. بلادنا كلها زوينة، ما نقولوش هاد المدينة احسن من مدينة، كاع مدن مغربية زوينين. تحياتي لكم وتهلاو في ريوسكم. يا البنات لا تهاجموني تاني وانتم يا رجال، اكثر فيكم التنمر الرجال وتفرشوا النصب والاحتيال، وكثير فيكم السب والشتم، كثير فيكم تطيحوا ببنت بلادكم المغربية ومسلمة بحالكم. فاش كنقول انا ضد النفاق والكذوب، اما انا مع الحجاب وكندعي من الله يهديني، وكنقول لكم دعيوا معايا، لان انا بنت عائلة عريقة، عريقة في الدين وبنت وحفيده اغنياء السوس، والسمعة ديالي تهمني، وعائلتي كلشي، الوالدة، خواتاتي، عماتي، كلشي تلموا مع الاخوانيات، كلشي دايرين الحجاب والخمار. عائلتي والخمار راه ما كاينش في الدين، كاين الحجاب. لكن انا ضد النفاق والقوال والكذوب والتفراش والنصب والاحتيال والغش ودين معاملات ومعاملاتك الزيرو وباغي الجنة. اجمع هادي وهادي، راه ما يمكنش تمشي غير بالحجاب والصلاة. لا يا ناس ورزازات، شكرا بزاف على الحب ديالكم، على الفرحة ديالكم، على التعامل ديالكم، على الرقي ديالكم، على السخاوه ديالكم. ما عرفتش اش غنقول لكم، والله الا فرحت. وغادا غادا في حالي اليوم، والضيم حسيت بالضيم، ما سخيتش. انا دابا غنمشي ساعتين مع 3. ايوا ان شاء الله نرجع لكم، نرجع ونعاود، نرجع ونعاود ونعاود نعاود كاع اللي شفت هنايا، وكاع التعامل وكاع الاحترام. Zéro تحرش، zéro تحرش، احترام، الوقر، الحشمة، الحياء، الحنان. كتشوف في عينيهم الحنان، كتشوف في عينيهم الاحترام، كتشوف في عينيهم الطيبة، كتشوف في عينيهم المعقول، كتشوف. اش غنعاود عليكم انا الزوارزازات؟ الله يعزكم وخليكم هكا وكثر، وتحياتي لكم من بنت رجال الامن. تحية. السلام عليكم. الحب عند هادو، الحب عندهم، شفتوا الاخلاص والوفاء، تعلموا منهم الحب حتى يعرفوا العرب ما معنى الحب. بعض العرب، لا أعمم، فئة كبيرة جدا، حتى يعرفوا ما معنى الحب عاد يديروا عيد الحب. حتى هو ما بغاش يجيب هدية عيد الحب، ما بغاش يجيب هدية راس السنة الأمازيغية، ما بغاش يجيب هدية راس السنة، ما بغاش يجيب، وكيقول لك لا حق حرام. حتى نقدروا المرأة ما نخونوهاش. كثير عندنا الخيانة، كثير عندنا الطلاق، كثير عندنا ما باغيش يعطي لولادو ورثهم، ما باغيش يعطي للمرأة ما تورثش منه المرأة. علاش نقادو المدونة في أوروبا؟ المدونة مقادة عندهم، المرأة ما كترمش في الزنقة ولادها. هادو كيعرفوا الحب. تعلموا الحب عافاكم غير من الأوروبيين، تعلموا منهم هاد النقطة، ما تعلموش منهم السكرة والحلق في الودن. المهمات كنقولها في مراكش، والبغيات تبقى في مراكش. انا باقا كتكوته تاع بابا وماما من سوق الحرية. كنقول لكم مرحبا بكم في سوق الحرية. هذا هو سوق الحرية، اللي ما عرفوش هو هذا المدخل رقم 1، فيه شحال من مدخل بحالو بحال سوق الحج. مرحبا الف مرحبا. ومقابله كاين مرجان، وما عرفتوش مرجان دي زكان، هذا هو مرجان دي زكان، راه بحالو بحال مرجان دي كادير، وقريب لي انايا 10 دقائق رانا كنوصل من يتملو لي زكان. انا ساكنة قريبه المطار، ساكنة في ادميم، محسوبة على ادميم فين ساكنة. وبلادنا زوينة، واكادير ما شاء الله راه كبيرة، راه كبيرة اكادير، راه كبيرة من مراكش، راه كبيرة اكادير ومفرقه. اكادير مستحيل تدورها بالموتور، لا موتور لا، ضروري السيارة. مدينة كبيرة ومدينة الخير، وعندها مميزات كثيرة. الجو مثلا، الجو د اكادير، الجو د اكادير rien à voir. الجو د المغرب من الشمال للجنوب، احسن جو في نظري هو جو اكادير. واخا كاين البحر ما كايناش l'humidité، جو صحي اللي فيهم الحساسية كيعيشوا هنايا وما كيمرضوش. هذا هو الجو الواعر. حنا ما عندناش داك الصهد الكثير، وما عندناش داك البرد الكثير، وما عندناش العجاج، جو معتدل الحمد لله. والحمد لله بلادنا كلها زوينة من الشمال للجنوب. مرحبا بكم في سوق الحرية من زكان، تحياتي لكم. المهمات كنقولها في مراكش، والبغيات تبقى في مراكش. انا باقا كتكوته تاع بابا وماما من سوق الحرية. كنقول لكم مرحبا بكم في سوق الحرية. هذا هو سوق الحرية، اللي ما عرفوش هو هذا المدخل رقم 1، فيه شحال من مدخل بحالو بحال سوق الحج. مرحبا الف مرحبا. ومقابله كاين مرجان، وما عرفتوش مرجان دي زكان، هذا هو مرجان دي زكان، راه بحالو بحال مرجان دي كادير، وقريب لي انايا 10 دقائق رانا كنوصل من يتملو لي زكان. انا ساكنة قريبه المطار، ساكنة في ادميم، محسوبة على ادميم فين ساكنة. وبلادنا زوينة، واكادير ما شاء الله راه كبيرة، راه كبيرة اكادير، راه كبيرة من مراكش، راه كبيرة اكادير ومفرقه. واكادير مستحيل تدورها بالموتور، لا موتور لا، ضروري السيارة. مدينة كبيرة ومدينة الخير، وعندها مميزات كثيرة. الجو مثلا، الجو د اكادير، الجو د اكادير rien à voir. الجو د المغرب من الشمال للجنوب، احسن جو في نظري هو جو اكادير. واخا كاين البحر ما كايناش l'humidité، جو صحي اللي فيهم الحساسية كيعيشوا هنايا وما كيمرضوش. هذا هو الجو الواعر. حنا ما عندناش داك الصهد الكثير، وما عندناش داك البرد الكثير، وما عندناش العجاج، جو معتدل الحمد لله. والحمد لله بلادنا كلها زوينة من الشمال للجنوب. مرحبا بكم في سوق الحرية من زكان، تحياتي لكم. تحياتي لكم من محل بريستيج هنا في سوق الحرية انزكان. مرحبا بكم، مرحبا بكم عند السي العربي. السي العربي سكرتاس الهم تغي تكاشت تكشيطات تكاشت. هادو السمطه انا خديت déjà السمطه، قلت لها نجيبها لك تزيد ليا فيها وحده وناخذوا عنده التكشيطه. علاش لا؟ انا البلغات التقليدي المغربي، تقاليدنا المغربية، ولابسه لكم اللبسه تاع فين. ايوا خصنا نبقاو في اللبس ديالنا. هذا هو اللبس ديالنا، هذا ها هو كاش جلالك. عندنا شي حاجة نفتخروا بها، نفتخروا بتقاليدنا المغربية، نفتخروا باصولنا المغربية والامازيغيه، وما نكروش الاصل. تحياتي لكم، تحياتي لكم. اكني عاون ربي ديسها ربي. المحل في سوق الحرية في اكادير. انا فايت مليون هنا زكان. سوق الحريه انا فين سكان. كنسلم عليكم، تحياتي للجميع ومرحبا بكم في المحل. وتقداو لينا اللبس التقليدي المغربي، كاين لا ينقرض المشبوح اللبسه. حاجة غنقولها لكم من سوق الحريه انزكان، لا للعنصرية ما بين السواسه والعرب، امازيغ الريف، امازيغ تمازيغت، ها ماشي كنا مغاربة وكنا روح خلقنا الله. حيدوا عليكم على حسب السم باش تجينا الشتا ويجينا الخير في بلادنا. بلادنا زوين من الشمال للجنوب، ساريت بلادنا من الشمال للجنوب. كنعاودوا معكم، كنفتخر اني تساريو معايا المغرب ونوريكم المغرب، حتى اللي ما شافوش، اللي شافوه بصحتكم، اللي ما شافوش زوروا بلدانكم، زوروا مدنكم المغربية، العالم يجي عندنا. هذا هو الهدف ديالي، درس فندقه والسياحة، والحمد لله تنفتخر. وكبروا بالمراة، جيبوا ليها الهدية، ما كاين لاش تبخلوا على المراة، البخيل ما كيشمش ريحه الجنة، وما كاينش لاش تقول لها ما تورثني والو، لا هي لا ولادها. non، الله عز وجل قال لك كرم بها، عطيها الصداق، دير لها العرس اشهار على قد الحال، وفرح بالمراة. باللبسه تاع الجزائر، هذه اللبسه تاع الجزائر، هذه اللبسه الوحيدة اللي نقولوا عليها تاع الجزائر. هذه لبسه السندباد ما كتدخل من هنا، لبس مع هذه البليغة، هذه لبسه الجزائر. وحنا والجزائر خوت، احنا والجزائر خوت، خوت في الاسلام وجيراننا وعرب بحالنا، لا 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 للعنصرية لا للسمله. وهنا ساقف لحظة كي نصور لكم اللبس ديالنا الابازيغي. قلبي كيديرها، كنشوف التقاليد قلبي كيتزحم من بلاصتو، بدون يعني من غير بلا ما نشعر، حيت هادو تقاليدنا الامازيغية. عشان نذكر لبسه الجزائر، انا امازيغيه وافتخر، وعربية هواريه من جدتي من امي، كنفتخر بالتقاليد ديالنا. Soyez bienvenus، مرحبا، welcome to Morocco، welcome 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 يا welcome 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 welcome. حركت مقدمي تفرخين. السلام عليكم، تحياتي لكم من محالف سوق الحريه هنا في زكان. ملابس داخلية ديالنا حنا البنات، لا حياء لا حياء البنات، اهي البنات ما تستهنوش ب les soutiens-gorge، ها les soutiens-gorge ou bien حمالات الصدر. الا مشيتي تصبنتيهم وخرجت ديك الحديدة وكتصدى، راه غيجيك السرطان حبيبه. راه الوليه ملي كيجيها السرطان تيجيها من الثدي وكذا. ورجعوا الثدي ديالكم، عودوا قيسوا وشوفوا الا فيهم ديك الحميمصه، سيروا directement عند الطبيبة. وراه واحد البنت كنعرفها كانت فيها ديك بحال الحميمصه، قد الحميمصه، مشات فتحتها. وما تستهنيش بحاجة خطيرة جدا، واللي بغى يتنمر يتنمر، بغى يتنابز بالالقاب يتنابز، بغى يسب يسب، لانه ناقص فاشل لا دبلومات لا قرايه. كنهضر معكم من الناحية الصحية، اعتنوا بالسر ديالكم وراجعوا.